الموسم الماضي يتكرر. هل اتحاد الحراش هذا الموسم لا يريد ارتكاب نفس اخطاء الموسم الماضي بالتركيز على كاس الجمهورية والصعود ما اثر على اللاعب؟ السلام عليكم، بسم الله الرحمن الرحيم. واولا نشكر اللاعبين على المجهودات اللي بذلوها اثناء المقابلة. شفنا يعني الفريق تاعنا لعب بدون مركب نقص، سيرنا مجريات اللقاء خاصة في الشوط الاول، وين كانت عندنا عده فرص للتسجيل سجلناها في الدقائق الاخيرة. اما الشوط الثاني الفريق تاع JSK حاول باش يلعب les attaques placées. الحمد لله يعني عرفنا كيفاش نسيروا المجريات المقابلة، كنا قادرين باش نقتلوا المقابلة في اخر المطاف تاع نهاية المقابلة. نظن اللاعبين كانوا مركزين جيدا، اللاعبين بذلوا مجهود كبير، وان شاء الله هذا ما يخلينا باش نحضروا المقابلات المقبلة تاع البطولة. وما نساوش المقابلة تاع الكاس اللي لعبناها في بجاية واخيرا مع فريق JSK. نظن هادو دخلوا في خانه التحضير للمقابلات باش ننهوا الموسم تاع الاياب في مرتبه جيدة، وتكون عندنا فرصة مع la cellule de crise اللي نشكرها جزيل الشكر، اللي راهي واقفة مع الفريق. ما ننساوش باللي الفريق راه يمر بمشاكل عويصة لحد الان، يعني هذه اللجنة اللي راهي تسير في الفريق راهي باذله المجهود تاعها، وان شاء الله يعني في اقرب الايام ان شاء الله تكون جاهزة باش نحضروا الميركاتو تاعنا الشتوي ان شاء الله. السلام عليكم coach، معك هناوي عبد الرؤوف من قناة الإلكترونية سبورتين. Coach، كيف تقيم أداء فوزي شوشي اليوم؟ والله فوزي غني عن التعريف، يعني العام اللي فات دار une saison extraordinaire مع الفريق الحراش، واليوم كذلك. نظن شوشي تكلمت عليه الموسم اللي فات، قلت باللي راهي في عمره 20 في la cage تاعه. C'est un gagneur، c'est un gardien اللي mérite c'est-à-dire كل شيء mérite. خاطر علاش؟ vis-à-vis son âge، السن تاعو، راه واقف مع الفريق، راه يبدا في المجهود تاعه. وان شاء الله لا ما كانش العام اللي فات، يعني ما كناش محظوظين العام اللي فات، نصف النهائي في الكاس، 70 نقطة في المرتبة الثانية في الموسم اللي فات. نظن نحاولوا بقدر المستطاع باش نفرحوا هذا الجمهور تاعنا، وكذلك نتكلم عن الجمهور تاع الحراشي، يستاهل هذا الملعب. شفنا عرس كروي، عرس في المدرجات، والفريق les supporters تاع الحراشي méritent هذا الملعب. ان شاء الله باش نطلبوا يعني من السلطات العليا باش هذا الملعب يكون للحراش، ويستاهلوا كل خير ان شاء الله. السلام عليكم، بدر الدين حجام قناة البلاد. Coach، الموسم الماضي لعبت مع شبيبة القبائل، تأهلتوا في منافسة الكأس. الموسم هذا تأهلتوا كذلك أمام شبيبة القبائل، وكاين فرصة كذلك لمواجهة اتحاد العاصمة في الدور القادم. هل تبدأوا تفكروا منذ الآن في مباراة اتحاد العاصمة ومحاولة الثأر الرياضي بين قوسين، أم أنه تلعبوا مباريات الكأس مباراة بمباراة؟ والله كما طرقت، يعني قلت باللي هذه المقابلات ولا مقابلات الكاس دخلنا في خانه تحضير المقابلات المقبلة ان شاء الله. العام اللي فات فزنا على فريق تيزي وزو في تيزي وزو، اليوم فزنا على تيزي وزو هنا في الملعب تاعنا في الحراش. نظن نستاهلوا كل خير، يعني نشوفوا الموسم اللي فات ولا الموسم هذا كنا منضبطين sur le plan tactique، c'est-à-dire les joueurs كانوا disciplinés sur le plan tactique، كانت الارادة، كانت اراده الفوز وشفناها. يعني رغم ما ننساوش باللي الفريق يمر في مشاكل، حتى المشاكل يعني تاع اللاعبين، عندنا presque des joueurs كانوا عندنا blessés. اليوم la pièce de rechange في ال banc de touche كانت قليله، الحمد لله عرفنا كيفاش نسيروا هاد اللاعبين. وحتى يعني من الجانب الماركاتو، نتكلم عن الماركاتو، ولا قعدنا كيما هكا ما نطيقوش، c'est-à-dire on peut pas باش نجيبوا les joueurs tant que السيروله المالية absente وما كانش c'est-à-dire اللي راه يعاون الفريق. يعطيك الصحة coach.